لا احبكم ولا اريد منكم محنة، بالجف عمرها قصير ما تبقى حنة. صوجانه يومكم طاح سر وحكيته، بشفة شماته رخيص كلش لقيته. يردوني وقت التعب، وبالتالي وما حصل من الربح، وبالتالي راح انشمر محسوده. ليش الشبك؟ حبيتكم من وقت وعفتوني هم من وقت، بس انا اقول لك اياها وحق الراية والكظها وقت ما سموم ودرع ظل يدي وقت ما سرك يوصل الشفتي وقت ما الملح يوقف يرقد الصار بيه. استفادوا يعني من.